عليكم، كي راك خويا؟ لاباس. الله يرحم بوك، راني بحرت لي في المحل تاع رضافون، وين جاي؟ ها ولا en face ديك. وهذا ياك، الله يحفظك صاحبي. اخويا معليش. الله يجيب لك ان شاء الله واحد يعطيك دراهم. ان شاء الله، صحيح. السلام عليكم. سلام خويا. رانيش غلط، هنا رضافون؟ هنا يا رضا. اوه الله يبارك، على بالك الناس كاع تهضر عليك بعينك، قالوا لي رضافون business يدور البيع والشراء كلشي رخيص. وشي كاين هنا خويا، مرحبا بك في اي وقت. رضافون عندها الايفون. شو ما الارض؟ ياك؟ الارض. الأرض. الارض. اوه ما شاء الله. غادي كي تجي البلاطو هنا تسقسي تقول لهم رضا، يجيبوك حتى لعندي، والناس يعرفوا العقلية تاع البيع والشراء باللي سومه شابه. عبدي الله يحفظك. صحيح. شنو نقول لك؟ نقول لك حاجة صاحبي. واه. قال لك سالني على الدراهم وانا الدراهم ما عنديش، واللي ما عنده دراهم راهو في حاله، الدراهم من تدخل بالكوش ونسى يردهم رجاله. اعطيني زوج تليفونات. هضرة. ايفون برو ماكس 12 والسومه ياه. Bon les iPhone كاين كاع les qualités. اجي راه عطيني التالي ايفون برو ماكس série زوج، واحد ليا واحد زوجه. روح روح صاحبي. جاري. بحال بيدا اصاحبي matériel. واضح الشر couleur كي دايرو بحال. الله يبارك. فوق. الله يسلمك. والسومه كيفاش؟ سومه بيع وشري كيما تعرف انت. هذا شحال هذا؟ غادي ندير لك سومه غادي لا تؤمن عقلك، غادي يحسبها لك 13. ايوا وهذا؟ نحسبها لك 12 راه. الحمد لله يا ربي عندنا حوانيت كيما هكا في وهران. اش يا مشكل؟ ça fait plaisir خويا، اما اللي يديرهم لي في قابستهم لويهم لي، غادي نروح نخرج دراهم من بونكا ونجي. الله يربح. جماعة فون تشري غير ايفون، alors كاين التبدال وكاين البيعة والشريه وكاين réparation. مرحبا بكم.